يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. هذه موعظة عباد الله، لا ينفع أحد أحدا في ذلك اليوم، يفر المرء من أقرب قريب إليه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. فإنها عباد الله مواقف عظيمة، يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. إنها لمواقف عباد الله ما مع الإنسان إلا ما قدمه من عمل صالح، فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أوليائه المتقين، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من عباده المتقين، وأن يغفر لنا ذنوبنا، والحمد لله رب العالمين.